مساء الخير على كل الأصدقاء والمتابعين. هنشوف النهاردة ازاي نعمل مربع حواري Open File Dialog في برنامج بلغة MFC C++. عندنا برنامج كنا شغالين عليه بيعرض الصور وبيكبر الصور ويصغرها. ده شكل البرنامج بتاعنا. في زرار بيعرض الصور، بنتك شو ايميج، بيعرض لنا صورة واحدة دلوقتي. نعمل لها زوم ان وزوم اوت. هنخلي الزرار دوت يفتح مربع حواري نختار منه الصور اللي احنا عايزينها ونعرضها. طيب هنعمل الكلام ده ازاي؟ اول حاجة هنروح على كلاس فيور، هنعرف متغير من النوع C-string add variable public نوع C-string وهيبقى اسمه SZ فايل باس. فينيش. ظهر عندنا المتغير اهوت. هنشيل بقى القديم دوت ملوش لازمه. مش هنسيبه، مش مهم، احنا هنشتغل على SZ فايل باس. طيب هنبدأ بقى نطبق الكلام ده ازاي. هنيجي اهوت نعرف SZ فلتر. ده الفلتر اللي هو هيختار على اساسه الملفات، انواع الملفات اللي هيفتحها. SZ فلتر ماشي، وده هيبقى من نوع تي كار. SZ فلتر طبعا هيبقى array بتساوي underscore t. هنفتح هنا اول حاجة هنقول مثلا ملفات JPG files اللي هو all files دوت JPG، وهنا all files دوت JPG. بعد كده هنعرف النوع التاني من الملفات اللي هو PNG. طبعا ننزل ده تحت، اللي هو PNG files all files دوت PNG، وهنا all files دوت PNG. بعد كده BMP files اللي هي all files دوت BMP وهنا اهوت all
فايلز دوت بي ام بي، وبعد كده all files all dot all dot all. وهنا all files. وبعد كده نقفل بديت ونرجع نقفل تاني بواحدة كمان ونقفل الدبل كوتيشن. تمام، يبقى كده كتبنا ايه؟ جي بي جي فايلز all files دوت جي بي جي، جي بي جي فايلز، بي ان جي فايلز، بي ام بي فايلز، وall فايلز، بحيث ان احنا نعرف نفتح اي نوع من انواع الملفات دي. طيب يبقى كده ده الفلتر اللي هو الاوبن فايل دايلوج هيشتغل عليه. طيب بعد كده هنعرف متغير او كائن من الكلاس سي فايل دايلوج. باسم دي ال جي، باسم دي ال جي. ده هياخد اول حاجة فولس، فولس ممكن كابيتال او سمول. فولس اول حاجة بتبقى فولس. تاني حاجة اندرسكور تي، وهنكتب فيها فوتو. ده عنوان الاوبن فايل دايلوج. وكمان هياخد المعامل ونل، و او اف ان هايد ريد اونلي. او اف ان اندرسكور هايد ريد اونلي. وكمان معاه او اف ان override prompted underscore override prompted. وبعد كده الاس زد فلتر، اس زد فلتر اللي احنا عملناه. واخر حاجة this اللي هو هيبقى في نفس الكلاس ده. كده عرفنا متغير من نوع سي فايل دايلوج. طيب بعد كده هنفتح السي فايل دايلوج اللي هو الدي ال جي، تبقى في جملة شرطية اف دي ال جي دوت دو موديل بيساوي اي دي. اوكي، هيحصل الاتي. هيحصل ان هو الاس زد فايل دايلوج
باس زد فايل باس بيساوي دي ال جي دوت جيت باس نيم، وهيبدأ يكمل خطواته عادي على نفس هيبدأ يظهر الصورة ويعمل خطوات. تبقى هنا اس زد فايل باس. ماشي، يبقى هنا عندنا الدي ال جي دهوت من النوع ويبدأ يعمل كل الخطوات اللي عملها. تمام، هيبدأ يعمل كل الخطوات اللي عملها. هنجرب دلوقتي نشوف هيحمل الصورة اللي هنختارها ولا لا. الأول فتح لنا اهوت شو ايميج، فتح لنا نختار مثلا الصورة يبقى كده في عندنا مشكلة ان هو سيف. عشان نخليها اوبن هنطلع فوق هنا اهوت في تعريف الاوبن فايل دايلوج السي فايل دايلوج، وبدل فولس هنخليها ترو. الاولانية دي بتحدد اذا كان اوبن او سيف. ونشغل تاني. نختار اي صورة ولتكن مثلا الصورة دي. ما ظهرتش معانا. ليه ما ظهرتش؟ اكيد في سبب. هنقفل ونشوف ما ظهرتش ليه. اس زد فايل باس تمام. عشان هنا دي المفروض تبقى اس زد فايل باس. عشان تشغل الزرارين دول بنديها جملة شرطية اس زد فايل باس دوت از امبتي. لو كانت فاضية ما يشغلش الزراير. نجرب كده.
تمام. هنا طبعا هدينا خطأ لان احنا مظبطناش بقية الزرارين التانيين، هنظبطهم اس زد، وهنا اس زد فايل بلس. نشغل تاني، نجرب. نجرب صورة تانية، نختار من هنا بي ان جي، مفيش بي ان جي، بي ام بي. نختار اي صورة، وكده بقينا بنختار الصورة من هنا. طيب لو جينا دلوقتي مثلا ما اخترناش حاجة، قالوا هنا كانسل، هيعمل ايه؟ ساب الصورة اللي موجودة زي ما هي وكانسل. تمام. وهي ايه بالنسبة للبرنامج نفسه اللي هو برنامج عرض الصور ده، هيظهر في الفيديو اللي هيظهر اللينك بتاعه فوق دلوقتي، لو عايزين تاخدوا فكرة عن ازاي تتعملوا برنامج عرض صور بلغة MFC++. واتمنى يكون الفيديو قصير وما تعبتكمش معايا، ومتشكرين قوي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير على كل الأصدقاء والمتابعين. هنشوف النهاردة ازاي نعمل مربع حواري اوبن فايل دايلوج في